السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بألف خير. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا الطريقة كيفاش نعدلوا المشروب للزكام أو للسعلة. غادي نحتاجوا كاسرونة، وغادي نحتاجوا نصف ليمونة حامضة. غادي نقطعوها طريفات كما كتشوفوا معايا في الفيديو. غادي نحتاجو غير نصف ليمونه، ما كاملش حيت الليمون قوي بزاف. وغادي نستعملو كذلك نصف ديال الليتشين. غادي نقطعوه طريفات كذلك. وغادي نحتاجو شويه ديال قرنفل، معلقه صغيره ديال القرنفل غادي نحتاجوها. غادي نوضعوها فوق هاد الاناء هذا كما كتشوفوا، معلقه صغيره ديال القرنفل. وغادي نضيفو عليه الماء، وغادي نعملوه فوق النار مهيله ونخليوه تقريبا 5 دقائق، ما كاملاش، جهد ما كيغلي الماء فقط، ونحيدوه كما كتشوفوا بهذه الطريقه. غادي نزيدو عليه الماء وغادي نوضعوه فوق النار تكون مهيله، وغادي نخليوه قل من 5 دقائق، يعني تيغلى ويطلق فيه ديك القرنفل ديالنا. دابا غادي نزيدولو شويه ديال الزعتر. بالنسبه للزعتر انا كنصح يعني يعني الواحد ما يعملش بزاف ديال الزعتر، لان كيطلق بزاف وكيعطي المروريه بزاف. يعني حاول ما امكن الزعتر عملوه شي عشيبات وصافي باش ما كيجيش مرر بزاف، لان الزعتر كيطلق بواحد السرعه، كيطلق بزاف. المهم دابا كما شفتوا معنا هاد المشروب ديالنا هو واجد. من بعد غادي نخليوه يبرد، ميمكنناش نشربوه بحال هيدا غليان. غادي نغطيوه وغادي نخليوه منه غادي يطلق لينا، والقرنفل ديالنا غادي يطلق، وغادي نخليوه يبرد على الخطر ديالو. ما نخليوهش يبرد مره حتى يولي بارد، خاصنا نشربوه سخون شي شويه، المهم ماشي غليان يحرق لينا الفم ديالنا، وانما يعني سخون معوض بحال اللي كنشربو اتاي. لان السعله يعني والرواح وداكشي ديال الزكام كيحتاج شي حاجه سخونه، ما كيحتاجش شي حاجه بارده. دابا غادي نغطيو هاد الكاسرون ديالنا ونخليوه يطلق على خاطرو. باقي غليان. دابا غادي نصفيوه ونعملوه في الكاس ديالنا. كما كتشوفوا يعني يمكن تشرب غير كاس يعني صغير، ولا بالنسبه اللي عيان ولا بالنسبه اللي هادي يشرب غير نصف الكاس، لان الزعتر قوي بزاف على المرأة الحامل. يعني الا شربت تشرب شي حاجه قليله بزاف. اذا عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بالاشتراك في القناه اذا كنتم مازال ما اشتركتوش، وجيم الفيديو وشير مع الاصدقاء ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.